أيام قليلة ويتم الإعلان عن هاتف ريلمي 9 برو بلس من شركة ريلمي. كل التفاصيل بهذا الفيديو. السلام عليكم متابعيني الأعزاء، وأهلا بكم بهذا الفيديو اللي راح نتكلم به بالتفاصيل عن هاتف ريلمي 9 برو بلس. مثل ما نعرف شركة ريلمي تقدم هاي سلسلة من الهواتف حاليا كهواتف فئة متوسطة، وبصراحة هاي الهواتف تحقق أرقام ومبيعات جيدة لشركة ريلمي. ولذلك اليوم راح أتكلم وياكم عن أهم التفاصيل الموجودة عن هاتف ريلمي 9 برو بلس، واللي راح أبدأ بها أول شيء مع التصميم. ريلمي لزقوا بهذا التصميم، تحس إنه ماكو تصميم ثاني للكاميرات أو للشكل الخارجي أو الظاهر لهذا الجهاز. يعني هذا التصميم نفسه او المشابه له موجود حاليا بثلاث او اربع اصدارات من شركة ريلمي. بصراحة اشوف انه خلاص يعني راح يكون التمييز بينهم صعب جدا، لذلك اتمنى ان الجهاز يتوفر بتصميم مغاير عن الموجود حاليا. بالنسبة للشاشة، فهاتف ريلمي 9 برو بلس راح يجي مع شاشة بحجم 6.43 انش من نوع اموليد وبدقة الفول اتش دي بلس. النقطة اللي اركز عليها بهاي المسألة هو حجم الشاشة. ريلمي ايضا صار عندها اكثر من هاتف بهذا الحجم تحديدا، ريلمي جي تي، ريلمي كيو 3 برو، واعتقد ايضا ريلمي جي تي ماستر اديشن. هاي اذا كلها بنفس الحجم واللي هو 6.4 انش. بصراحة اني احب وافضل هذا الحجم كونه مناسب جدا، لا هو صغير ولا هو كبير، ولكن بنفس الوقت لازم التنوع بالاحجام يكون موجود. بصراحة اشوف انه يتوفر بحجم اكبر راح يكون خيار افضل. وطبعا بالتاكيد شاشة راح تكون داعمة لل 120 هرتز كمعدل تحديث، وايضا شاشة بحسب الصور المسربة للهاتف حاليا راح تجي بحواف اقل من السلسلة الموجودة حاليا، وبالتاكيد شيء جيد راح يعطيك استغلال اكبر بالنسبة للواجهة الامامية للجهاز. نظام التشغيل بحسب الاخبار المنتشرة حاليا انه ما تفتح الجهاز من الصندوق راح يكون مثبت عليه مسبقا لاندرويد 12، بالاضافه الى واجهه ريلمي الاحدث. واما بالنسبه للمعالج المستخدم بهذا الجهاز فراح يكون من شركه ميديا تك واللي هو الدايمنسيتي 920، وهذا المعالج ايضا راح يكون مدعوم مع رام 8 جيجا بايت وذاكره 256 جيجا بايت. بخصوص كاميرات الريلمي 9 برو بلس فراح يكون عندنا ثلاث كاميرات خلفيه مثل ما موضح بالصور المنشوره للجهاز. العدسه الاساسيه وبحسب اكثر من خبر راح تكون بدقه ال 50 ميجا بكسل، وهذا المستشعر اللي راح نشوفه هواية بعام 2022، بالإضافة إلى عدسة واسعة بدقة 8 ميجا بكسل، والعدسة الثالثة راح تكون الماكرو بدقة 2 ميجا بكسل، وبالنسبة لكاميرا السيلفي فراح تكون بدقة 16 ميجا بكسل. يعني سيت اب كاميرات متواضع جدا بالنسبة لهاي الفئة. أتكلم إذا توفر الجهاز عندنا فما راح يكون شيء مبهر بالنسبة للأرقام الموجودة حاليا، وبالتأكيد أتحدث حاليا بالنسبة للأرقام أكيد التجربة راح تكون خير برهان. أما بالنسبة للبطارية فراح تكون بحجم ال 4500 ملي أمب، بالإضافة لشاحن سريع بقوة ال 50 واط. لأن الريلمي 9 برو راح يجي بشاحن بقوة 33 واط بحسب الأخبار المنشورة عن هذا الجهاز، ولكن البرو بلس فراح يجي مع ال 50 واط، واللي أكيد يعتبر رقم ممتاز جدا بهاي الفئة السعرية اللي توفر بها هاي الأجهزة. طبعا جربت ال 50 واط من خلال الجهاز اللي راجعته قبل أيام واللي هو الريلمي كيو 3 برو، واللي ينطي نتائج ممتازة جدا بصراحة بالنسبة لموضوع الشحن. بالنهاية هذه كانت أهم التفاصيل الموجودة حاليا عن هاتف ريلمي 9 برو بلس. أتمنى كان الفيديو مفيد. أكيد إذا عندك أي سؤال اتركه بالتعليقات وراح نجاوب عليك إن شاء الله بأقرب وقت. أنا محمد وأشوفكم بالفيديو الجاي.